وها هي قطر باقي لا زالت القطر ولله الحمد كتعطي هدايا، هدايا من واحد المستوى اللي رفيع للمغاربه. ها واحد من افراد المغاربة اللي هو اسم ديال المدرب ديالنا، ال coach ديالنا اللي كنفتخروا به، الاسم ديالو موتا، كيكتب تاريخ مع الامجاد، تاريخ امجاد مع المنتخب الاردني الشقيق. لذلك فوزه على المنتخب الكوري. صراحة المنتخب الكوري واحد المنتخب اللي متكامل طبيعة الحال جميع في المراكز، الهجوم، الدفاع وال contre-attaque، عندهم واحد اللاعب اللي مستوى العالي. وكذلك كيفاش كنشوفوا كذلك عموتة كيفاش لعب ليهم بالمبدا ديال سيميوني المدرب الاتليتيكو مدريد، كيفاش لعب واحد الطريقة اللي مزيانه، كذلك لعب واحد الخطة دفاعية و contre-attaque، والحمد لله هذه الطريقة خدمات له. داكشي علاش كنشوفوا الدين والذكاء ديال هذا المدرب داهية تبارك الله في عصر الدهات والمدربين. صراحة الله اللي كنشوفوا مدرب عربي وكذلك ولا كينافس مدربين اللي هما على مستوى العالم، وكذلك حقق معاهم واحد الانجاز اللي اول مره، تخيل معايا، اول مرة اردن توصل لهذا الشيء اللي وصلت له حاليا، وصلت لنصف النهائي، ربع النهائي اول مره، كذلك نصف النهائي اول مره، وكذلك النهائي اول مره. اول مرة ان شاء الله هو هذا، وان شاء الله كنتمنى من الله يربحوا كذلك النهائي، كيستحقوا اولاد العموته. ولذلك السؤال هذا موجه، السؤال ديالي موجه صراحة الله للركراكي، السؤال موجه للركراكي بشكل حصري طبيعة الحال. كنشوفوا كذلك عموتة كيقدم واحد التكنيك ديال التدريب من طراز الرفيع. كذلك كنشوفوا الركراكي ربما غادي تكون بلاصتك مشكوك فيها، وكذلك خط احمر، لانه ربما عموتة لعب واحد المنتخب اللي صراحة طلع حتى شي واحد ما كيعرفش الاسماء ديالو، وكذلك صنع منهم من النجومية اللاعبه اللي عاديين. هادو هما النوع المدربين اللي كيعجبوني انا شخصيا، اللي كيرجعوا واحد اللاعب من لاعب عادي ما معروفش الى لاعب واحد شرس وسط ال terrain وكيعطيك الطق وكيعطيك اللعب. لانه في المنتخب المغربي عندنا لعابه على طراز عالمي وتبارك الله كيلعبوا. كذلك كنشوفوا النصيري كيمشي المنتخب الفريق ديالو تالق بشكل كبير، كذلك كنشوفوا مزراوي تالق، جميع اللعابه اللي ما داروا كذلك والو في الكوت ديفوار كذلك تالقوا مع الاندية ديالهم. هذا السؤال صراحة الله سؤال مهم، لماذا علاش ما تالقوش هذاك الشيء اللي تالقوا في الاندية ديالهم، علاش ما تالقوش؟ هذا سؤال مهم الموجه للركراكي. لذلك الركراكي خصك تسير راسك، لانك البلاصة ديالك راه مهددة للخطر للعموته، لان العموته مدرب اللي كيلعب واحد السياسة اللي واعرة بزاف. انا شخصيا ما كنحملش ديك تيكي تاكا، نعطيك تيكي تاكا نعطيها لك، نعطيك كره، ولكن غادي نضربك بال contre-attaque. اهم حاجة في كره القدم هي ال contre-attaque، contre-attaque ثم ال contre-attaque. نهاية الاخوان، باركوا لنا المنتخب الاردني الشقيق، وكذلك تحياتي للمدرب ال coach ديالنا عموتة. فانت لست وحيدا يا عموتة ونحن معك. تحياتي.